باش نتيليشارجي l'application Atome، كنمشي ل Play Store، barre de recherche، كنكتب Atome، كيعطيني بزاف د les choix، كنختار Atome officiel، هاد الاولى. هادي انا جاتني في الاول، نتوما تقدر تجيكم في الوسط ولا في الاخر. على اي كتختاروا هذه اللي فيها officiel بهذا اللوغو هذا. Donc installer. Une fois l'application est installée، كندير ouvrir. هنا تيعطيني اينا بلاد، كندير l'Europe لانها الاقرب باش يعطيني الانجليزيه. Confirmer، confirmer. Voilà، كنعطيه l'autorisation l'application. Donc هنا l'application elle est installée، هي هادي. كنجي كنكليكي عليه My Office، كيعطيني هاد la surface هادي. هنا الا كنت مسجله déjà كندير ال ID هنا وال mot de passe. كنت غنسجل شي حد كندير هاد joignez. حنا في هاد الحالة هادي ديالنا باش ندخل la plateforme ديالنا ولا ال Office، ال back office ديالنا، pardon، كنجي كنكتب هنا ال ID. Donc هنا ندير شي مثال 5، هذا مسجل جديد، 4504. هنا ال password ولا ال mot de passe ديالنا، حاليا دايرينو mot de passe موحد unique اللي هو A majuscule Tomi 8580 علامة التعجب. خصني نحاول نكتب ال ID juste وال mot de passe juste، ما فيها باس. نوريكم في هذه الحالة هذه الا بغيت ندخل نشوف. Pour le moment on est en train de créer le réseau. Donc باش نشوف le réseau ديالي كنمشي لهاد البوطونه هادي اللي مكتوبة ولا هاد le menu، في هاد le menu هاد lignage. Voilà، كنكليكي عليه، كنجي كندير cherche. هذا حيت عاد سجل، donc يلاه nouveau.